يا جماعة العين حق، والله العين حق. يعني واحد مصور حلاله كذا وفرحان بحلاله. يعني في ناس ما ذكرت الله. شوف المقطع الحين، شوف الطيور كيف كلها متسدحة. والله حاجة تضايق كثير كثير. شوف تابع المقطع الثاني كيف كل الطيور ماتت. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله حرام، والله حرام يا جماعة. اذكر الله يوم تشوفون شيء، اذكر الله. يعني أنا غلط صاحب المقطع أنه صور الطيور كذاك، لكن يعني والله حرام. والله حاجة تعور القلب. طيور ايش ذنبها؟ اذكر الله يوم تشوفون شيء، اذكر الله يا جماعة.